أسر العفو العار، اللهم أسر العفو العار ويسر أمر السجناء المساكين المظلومين المعتقلين المضطهدين يا الله يا رب العالمين. نسألك بعزتك وجلالك وعظمتك وكبريائك يا رب العالمين أن تستبدل السجناء المظلومين بالسياسيين القتل المجرمين الذين نشروا الفساد، الذين دمروا البلاد ونشروا الفساد فأكثروا فيها الظلمة والقهر والجوع والضيمة يا الله يا رب العالمين. يا ربنا نسألك بعزتك وجلالك، يا ربنا يا الله، يا ربنا يا الله، نتوسل إليك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل بلادنا آمنة مؤمنة سالمة مسلمة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وسلم.